السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم غادي نوريكم واحد الطريقة ديال الفصاله ديال الجلابه مخزنيه. هنا عندي الثوب عادي 2.5 متر، حيدنا منه واحد 50 سنتيم باش غادي نديرو. غادي تجوا الحاشية تاع الثوب عادية وتعبروا 50 سنتيم وغادي تحيدوها باش نديرو منها القب والكمام. هي غادي نحيدوها وتقطعوها عادي، تعبروها عادي وتقطعوها تحيدوها. الثوب اللي غادي يشد لكم غادي تطويو على اربعه. عندنا هنايا ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ها اربعه. غتخليو جهة مسدودة وجهه محلولة عادي، غطويو الثوب. انا غنوريكم مثلا هذا هو الثوب، ها هو هنايا. مثلا هذا هو الثوب كله، غادي نطويو هنايا بحال هكا. ها هو طويناه على جوج وغادي نعاودو نطويو هكا على ربعة. سهل، طوينا على جوج ونحطو على ربعة، صافي. ونحطو الثوب هكا، الجهة تكون مواليه لكم، الجهة اللي هي محلولة مواليه لكم هي مسدودة بحال هكا. سهل. اللي غادي نبداو نفصلو، هانتوما كما كتشوفوا، اجي معايا هنا. عندي انا جاتني la lisière هنايا، الحاشية ديال الثوب خليتها. غادي نمشيو للبلاصه اللي هي مقاده. جينا هنايا غادي نعبروا الكتاف، غنعبروا الكتاف. الكتاف الطريقة ديال العبار ديالهم هذا بالنسبة كنقولوا 21 سنتيم taille standard، يعني ال taille غتجي مع اي وحده، ما تكونش غليظة بزاف، المهم taille standard. عندنا هنا 21 سنتيم، يعني الكتاف ملي كنجي نعبرو من الكتف حتى للكتف تلقاو 44 اولا 42. هذيك 42 كنقسموها على جوج كتعطينا 21، هي اللي كنحطوها هنايا. ها هي 21، كنحيدو منها 8 ديال العنق ديال القدام وديال القفا اللور. ها هي، شفتوها فين طراسات؟ كنهبطوا من هنايا بجوج، شفتوها؟ الجهة ديال العنق اللور كنهبطوا بجوج، كنطراسيوها بحال هكا، كنديروها بحال الشكل دايره، شفتوها؟ كنجيو من هذيك جوج كنجيو دايرة هنايا، كنجيو لعند فين عبرنا 21 سنتيم وكنهبطوا بثلاثه. انا déjà طراسيت عاد تفكرت نصور. هنايا كنهبطوا بثلاثه، هاد الثلاثة هادي هي اللي كنجيو من هنا لهنا كنطراسيوها بحال هكا. الجلابه المخزنيه، الا بغينا نديرو الجلابه المخزنيه كنجيو من هاد البلاصة هادي وكنمشيو في نفس الخط وكنديرو 10 ديال السنتيم، كنعبرو كنطيحو الكتف ب 10 ديال السنتيم. من هنا لهنا غادي نديرو تركيز، يعني حردة الابط. من هنايا حتى لهنايا غادي نعبرو شحال؟ انا غادي ندير 26، 26 باش تجيني مرخوفه شويه، لحقاش عرفتوا المخزنيه كيخصها تكون عريضة شي شويه. ها هي، نتوما استعملوا المسطره، ما ديروش بحالي انا، ياك؟ كنجيو لهاد البلاصة هادي هنايا كندخلو بثلاثه، كنديروها على شكل مربع قويه، زاوية قائمه. كما قلت لكم هنايا دخلنا من حدا الباط 3 ديال السنتيم من هنايا وغادي نهبطوا ب3 ديال السنتيم اخرى. هنا كتبقى زاوية قائمة كما قلت لكم، شفتوها؟ عاد كنجيو كنهبطوا عادي لتحت، كنشوفوا شحال في الثوب. انا عندي الثوب هنايا فيه مترو و50، نتوما غتعبروا الطول ديالكم شحال عندكم في الطول. قلتي ماما شحال عندكم في الطول؟ شحال عندكم هنايا في الطول وغادي تراسيو حتى لتحت. مثلا غادي نكحز شوية الثوب، نهبطوا من هنايا، شفتوا؟ غادي نجي المسطره هكا، صافي، وغادي نجي حتى لتحت، صافي، هبطه وحده. حتى انا الثوب عندي كيزلق شويه، داكشي علاش درت ليه الفنيتات. نتوما نفس الشيء، حيت هذا الثوب ديال الكريب الا كان كيزلق ديروا ليه الفنيتات وشدوه، ياك؟ حنا هبطنا حتى لتحت، وسخاتو ليا البنية. غادي نجيو حتى لهنايا هاد البلاصة هادي، غنجي فين عبرت ديك الثلاثة هنا والثلاثة هنايا وغادي ندير واحد الدورة هكا. هادي اللي غادي تعلم ليا الجهة ديال الباط فين كاين. هنا فين غادي نركبو حنايا الكم ديالنا، عقلوا عليه. هنا شحال درنا؟ درنا في الكم، عقلوا، درنا في الكم هنايا 26. ها هي، شفتوها؟ 26 هي اللي غادي نديروها في التركيز ديال الكمام. هذه الحردة الابط، التركيز هذا. غنجيو للجلال هنايا، شفتوا؟ غادي نطلعوا ب5 ديال السنتيم، شفتوها؟ اولا 4. انا كنطلع ب5، 5 ديال السنتيم. علاش هاد ال5 ديال السنتيم؟ هذه باش ما تجيناش الجلابه مجنحه. نجيو حتى للقنت هنايا، ها هو القنت فين كاين. شو كنديرو بحال هكا، بحال هكذا، كيجي طالع شوية هكذا. دابا غادي نقطع. هانتوما كما كتشوفوا، بسم الله. ما تبداوش بالمقص حتى تتاكدوا مزيان. اوكي، صافي. ها هي دابا الجلابه تفصلات. غادي نمشيو دابا نصاوبو كمام. غنجيو لهاديك 50 سنتيم اللي حنايا خلينا، غادي نطويوها على النص، غنخليو النص القب. شفتوا، نخليو تقريبا نص القب والنص غنديرو فيه كمام. بحال هكا. صوبوا مزيان، ساويوه. شفتوها؟ Normalement الكم كتكون فيه 60 سنتيم، حنايا زدنا هبطنا من الكتف ب10 ديال السنتيم، غادي نحيدوها من الكم، غتبقى عندنا 50 سنتيم هي اللي غتبقى عندنا في الكم. ها هي دابا هذا التركيز خصو يكون 26، التركيز خصو يكون 26. غادي نجيو هكا، شفتوها 26 بحال هكذا. كاين اللي غيديرها نيشان بحال هكا. كما قلت لكم ها هو مطوي دابا على 4، ها هو، ها 1، ها 2، 3، والرابع هو هذا. خلينا الجهة اللي مسدودة هنايا، هنا جهة مسدودة ب4 كلهم، الجهة مسدودة كاملة. هنا فين غادي تجي هاد البلاصة اللي كتجي هنايا، هاد البلاصة هنايا، هنا ما عندناش فيه مشكل. غادي نعبروا 26 سنتيم. حنا ما غادي نطلعوا بواحد ما غنزلوا بواحد بحال العادي، حيت هذه مخزنيه غادي يجي نيشان. هي عندنا 26 سنتيم نيشان. غادي نعبروا 50 سنتيم لحقاش الكم كتكون فيه 60 سنتيم، حنايا حيدنا 10 باش هبطنا من، حيدنا 10 باش هبطنا من الكتف، بقات لينا 50 سنتيم هي هادي. غنجيو هنايا العرض ديالكم، انا غندير شوية عريض حيت غندير الجلابه غندير لها لباس من التحت، غنديرو فيها تقريبا 20. غادي نطلعوا لهنايا عادي، شفتوا عادي. غادي تراسيو نتوما هاد البلاصة هادي كاملة. انا حيت ديت على الصاله كنمشي غير بالمقص. بسم الله. هو هذا وهذا لكم. عاود نصاوبو مزيان. راه ملي غادي تسورجي غيتحيد كلشي بالسورجي. ها هو الكم، حيدناهم كمان. دابا باقي لينا القب. القب غادي نجيو لهاد الطرف هذا اللي بقى لينا، غنطويه على جوج، طوي بحال هكا على جوج. غادي نطراسيو القب. هانتوما الدريات كما قلت لكم، هذاك الطرف اللي بقينا غنطويو على جوج. ها هو مطوي دابا على جوج. هنايا عندنا جهة مسدودة وعندنا جهة محلولة، ياك؟ هاد الجهة اللي هي محلولة غادي نعبروا فيها 40 سنتيم. ها هي 40 سنتيم، شفتوها 40 سنتيم. وهنايا هاد الجهة المسدوده هادي غادي نعبروا فيها 30 سنتيم، حيت كنحيد انا la lisière. ها هي فين جاتني 30 سنتيم، شفتوها 30 سنتيم. ها هي بلاتي 30 سنتيم. الدريات سمحوا لي راه الفيديو تقطع ليا. المهم قلنا هنايا 30 سنتيم، وهنا في هاد الجهة هادي اللي هي مسدودة 40 سنتيم. غادي نطلعوا من هاد الجهة هادي ب 24. ها هي، انا حيت ما كنحسبش la lisière يعني الحاشية ديال الثوب، ها هي 24. هاد 24 هادي غادي نجيو من هاد البلاصة وغادي ندخلو بتسعود، غندخلو بتسعود من هاد النقطة لهاد النقطة هادي غنصيلوهم بخط. هاد النقطة هادي لهادي غادي نصيلوهم بخط بحال هكا. ياك؟ وغادي نجيو حتى لها من هاد النقطة لهاد النقطة غنصيلو هذا هي بخط. شفتوها؟ ها هي. غنجيو لهاد البلاصة هادي عطاتنا هنايا 6 تقريبا واحد 27. غنقسموها على جوج هكا، نقسموها على جوج ونعاودو نقسموها على 4. نفس الشيء حتى هادي هي نقسموها على 4. ها هي. وغادي نحسبو من هاد النقطة هادي نديرو سنتيم الفوق، ونجيو لهاد النقطة هادي حتى هي ونديرو سنتيم لتحت. وغادي نجيو من هنايا نديرو بحال الشكل ديال الدائرة هكا لهاد النقطة ديال الوسط، من هاد النقطة تاع الوسط لهاد السنتيم اللي حنايا خليناه لتحت هكذا، وندورو بحال هكذا. نتمنى يكون واضح لكم العبار. وغادي نجيو نقطعو ونقولو بسم الله. هاد القطب هذا كما قلت لكم راه standard. شفتوا؟ ها هو شفتوا هكذا كيجي دابا، هكذا كيجي القب، ها كيجي بحال هكا. شفتوا؟ نتمنى الفيديو يكون عجبكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامة.